السلام عليكم خاوتي، مرحبا بكم في محلات زاد شوب. كيما عودناكم كل يوم جديد. نعتذر لكم طولنا شوية، بصح بربي ان شاء الله نوعدكم باللي نعاود نوليو بقوة ان شاء الله. اليوم جبنا لكم l'affaire هذه، l'affaire هذه خدمتها مليحة بزاف بزاف بزاف، صغيرة ومحاينها كبار. واش دير؟ تعرفوا l'AirTag؟ تقدر تقول قاعدة كيفها، واش هي عندها خدمة اخرى. اطلعوا معايا دوك نقول لكم واش دير. هذه مليحة بزاف بزاف وتحتاجوها، وخاصة انا نحتاجها بزاف. Max max de partage. دوك نقول لكم كيفاش تخدم هذه ومع واش تخدم. خاوتي ما تنساوش ديروا اعجاب في الصفحة، عندنا بزاف ما ظهرناش، طلعوا لنا ال live وجبنا لكم. دوك نقول لكم هذه واش دير، خليوها لهنا برك، طلعوا معايا ونقول لكم واش دير. جبنا لكم ثاني البخور تاع الامارات، الله يبارك بزاف جاونا ناس عليه، surtout اللي داو من قبل. على بالي قلت لكم يجيو بزاف عليه، والحمد لله الله يبارك، حاجة ما شاء الله. الناس بكل جاو داو منه، والناس اللي ما جاوش profitيو منه، حاجة ما شاء الله. بخور اصلي تاع الامارات. هذيك اللي كي تطلع تخش للدار هكا تشم الريحة هذيك المليحه، هذيك السوله، داك الحلو، راه جبناه لكم خاوتي. هكذا خاوتي صح. انطق هاي دوك ننطقو خاوتي، يشعل لي التليفون برك parce que طفالي. دوك ننطقو نقول لكم واش يدير، parce que هذا يخدم مع التليفون. على هادي سلامتك، الله يسلمك خويا سيف الدين، toujours الجديد. المحل تاعنا في قسنطينه، مستغانم، وهران، سوق هراس، الجزائر العاصمة، عنابه وادرار. فوق الفيديوهات تلقاو les informations تاع محلات زاد شوب بكل ان شاء الله. اي حاجة خدمة التوصيل ثاني كاينه. شوفوا ثاني واش جبت لكم، شوفوا ثاني واش جبت لكم l'affaire ثاني. راكم تشوفوا نحلوا لهم، نشوفوا الساعة هذه الله يبارك، toujours l'affaire. قلت لكم كي نجي ما نجيش بيديا فارغين. صح الله يبارك، حاجة ما شاء الله. الساعة كيما هكا تلبسها في يدك، حطتها وحدها تكفي بعد بلا les options اللي فيها. دوك نقول لكم عليهم، style تاعها وال design تاعها والشكل تاعها يكفي بلا les options اللي دوك يزيدوا يعمروا، يكفيو ويوفيو ان شاء الله. شوف الله يبارك style كيفاش، ساعة sport و classique. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. شوف الله يبارك ان شاء الله برك ما تهش ال batterie هاي مشارجيه. هذا ال bracelet تاعها، شو الله يبارك كيفاش. شو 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 الله يبارك. شوف يا بابا، شو الشبوب كيفاه، ساعة ما شاء الله. شو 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 كيتام، على بالي بزاف كيما انا عجبتني، على بالي اغلبية نالت اعجابهم. ان شاء الله يبارك خاوتي. هاد الساعة قاعد تشوف فيها هكا لي تام مازال تزيد تخير لها. شوف الميني تاعها، شوف تاني تقدر دير هكا mode économie. ان شاء الله يبارك. هادو لوحة لي حايد bon. دركا نوليو نشوفو les options اللي فيها. هادي باش تحسب les battements de cœur، تحسب قداش مشيت خطوة في النهار، قداش كليت من calories، وقداش مشيت من كيلومتر في النهار. هادي خلينا منها، هادي باش تبدل les images صحة. دوك نزيدو نشوفو واش فيها les options. انا ثاني هادي منها تاع réglage تاع les appels وكلش. وهذا الميني الباهي تاعها، شو الله يبارك الميني تاعها كيفاش، شو الله يبارك. منا باش تخش les appels و les messages وهذوك لازم تconnecter مع التليفون تاعك قبل. Bon هادي تاع la température تاع السخانه تاع ال corps، هادي تاع ال météo، هادي كش ما تحب تسجل، هادي calculatrice، هادي تاع sport، هادي تاع les battements de cœur، هادي lecteur multimédia. المهم ساعة الله يبارك ما شاء الله. ال prix خاوتي ما تقلقوش، لازم تكملوا معايا الفيديو باش نعطيكم les prix تاعهم بكل. ما تقلقوش خاوتي، مازال كاين الجديدة. هذه غير حاجة هاسنا نعطي لكم كيفاش. شو الله يبارك كي تجي mode nuit تاعها واش تجيبها هي. هذه خيرتها بعناية، خيرتها غير هذه ديوها غير الحباب. على بالي الاغلبية مش راح. ما عندناش منها quantité للاسف. صح، اروح نعتو لهم هذا واش يدير. حاطين étanche، حاطين باللي تاع الماء، ثاني تقدر تعوم بها. حاطين باللي تاع الماء، قاعد تشوف، الله يبارك، تشارجي sans fil. منا تحطها هكذا برك، تشارجي بلا ما تدير. نوليو لهذه ال AirTag. هذه واش دير خويا؟ هذه تحطها مثلا، تحطها في المفاتح تاعك، ولا تحطها في ال porte-monnaie، ولا تحطها في البلاصة اللي تخاف عليها تروح. هكذا، البلاصة اللي تخاف عليها تروح تحطها هذه. en cas par exemple انت حطيت المفاتح تاعك في كاش بلاصه، ولا مثلا ال porte-monnaie تاعك في كاش بلاصه، ونسيت على البلاصة اللي حطيتها فيه. هكذا، نسيت على البلاصة اللي حطيتها فيه. او شوفوا l'application كيفاش. هذه هي l'application تاعها، قدر اللي تشوفها، دخلها مع تخدمها، تمشيها معاها. bon، هكذا تكونيكتيها بالبلوتوث، تشعلها bien sûr، هاي تشعلها، تكونيكتيها بالبلوتوث. كي تكونيكتيها تولي اي par exemple انت حطيت ال porte-monnaie تاعك في كاش بلاصه، كيما باش تسول، par exemple تحت حطيت ال porte-monnaie تاعك في كاش بلاصة ومشيت وخرجت، مع تبعد على ال porte-monnaie تاعك، التليفون تاعك يصوني، تجيك notification تقول لك بلي راك بعدت عليها. مثلا حطيتو في كاش بلاصة ونسيت عليه، بالتليفون تاعك تشارجي عليها، هي تصوني. ال prix تاعها خاوتي مش غالية بزاف، ال prix تاعها 95 في باك. صح، هذه الحاجة الاولى. الحاجة ال deuxième، هذه خاوتي الساعه، اللي سقساوني على ال prix تاعها. ال prix تاعها هذه دارت 950 الف. la quantité ما عندناش منها quantité كبيره. الماركة هاهي تيلزول، تقدر تسقسي عليها. حاطين بها بلي جيرماني تاع المانيا، بصح هذه تلقاها made in China، بصح ممكن اللوحة تاعها الماني، made in Germany. ها لا، المانية normalement، هذه ماشي شينويه خلاص، هم حاطين made in Germany. ها يا خاوتي بروفيتيو، هذه الساعة خاوتي ما كاش منها بزاف، بروفيتيو. اللي يلحق يديها بصحته، اللي ما يلحقش ممكن زيد سنة نجيبوه سلعه خلاف ان شاء الله. ممكن سلم منا على حماده، حمادة اسحاق الواعر راهو يسلم عليك، راهو يسلم عليك اسحاق خويا. مرحبا بكم خاوتي، البخور راهو متوفر، الجديد كاين، الجديد مازال ان شاء الله. حنا ما حبيناش نمدو كلش خطره فريده، على ما يكون نمدو كلش خطره فريده، بزاف يقولوا لي ما لقيناش واش نخيروا. لا علينا، هادو زوج حوايج ولا ثلاثه، كل يوم نجيب لكم جديد. مرحبا بكم. زين خويا، خاصك واحد معاك في الحانوت تاع وهران. كاين خويا، كاين في وهران، عندنا الجماعة احبابنا في وهران مقيمين بالحال، الله يبارك ما شاء الله. كما قلت لكم هذا خاوتي، اللي خاصكم في وهران ولا في مستغانم ولا في اي ولاية من الولايات اللي حالين فيها محل من محلات زاد شوب، اتصلوا بنا عبر الهاتف برك بالرقم تاع الولاية اللي قدامك، وحنا نرسلوها لهم، خاطر جبناهم كابا، ما كانش quantité بزاف. مرحبا بكم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.